لا ما نقطوش الزيت ونزرعو وتشقف لي الارض تاع ونحفر له الكونكه ونجيب الفدر ديال الهندي هذيك ديال المليسي نغدو عليها باش تيجي الماء ديما تحكم الماء غدها ونغبر عليه ما نسقي ما حتى ما نصيب البلاصة نزرع. وكبر الزيتون اللي ما عندناش كيف نديرو. هذه هي الفلاحة نتاعنا. والفلاحين يجيبوا لي الزيتون ينزلوه في الامن والامان. الفلاحين يحبوا هادي يتفرج في الزيتون نتاعو كي يطلع كي يدور كي يهبط الهين كي يتعصر كي يعدي في الصفايه، يحب يشوفوا الفلاح. اللي عنده السوارد يسلك، اللي ما عندوش يحب يدي الزيت لدارو ومن بعد يبيع زيته ويسلك، اللي يحب يمد لي الزيت ندي. يقوم المواطنون بإخراج العشر من منتوجهم مصداقا لقوله تعالى وأتوا حقه عند حصاده. الجمعيات تقوم بتوزيع الزيت على الضعفاء والمساكين والمحتاجين. بسم الله يا جماعة. نحيو اللفت نطيبوه بزيت الزيتون، نديرو القرصه نسبكوها بزيت الزيتون، كلش ناكلوه بزيت الزيتون حنا. هذه البربوشه هذه المغلوط نقولوا لها الكسكسي تاع المغلوط، ماشي نتاع السميد، هذه نتاع الشعير نفتلوها ونديرو بها التقليدي هك. وهذا بوسكسف، واحد يقول له بوبخه واحد يقول له بوسكسف. هو الصباح كي نوضو نفطروا بهذا ولا كي نعودوا صايمين في رمضان. بسم الله يا جماعة. بسم الله.